السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وسلامة يا ربي. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معاكم واحد طويجين رائع رائع، يا سلام كيجي غزال ما شاء الله. طويجين ديال اللحم بالقوق والروز. ودابا إن شاء الله نمشي معاكم للمقادير وطريقة التحضير. بسم الله. أصدقائي وصديقاتي، المقادير اللي غادي نحتاجو في الطاجين ديالنا ديال اليوم: طاجين ديال اللحم بالقوق والروز. المقادير اللي غادي نحتاجو: عندنا حبيباتي اللحم، عندنا الروز، عندنا القوق، عندنا البصله مشنفه، وعويدات ديال القرفه، وعندنا مليحة ابزار والخرقوم، وعندنا حبيباتي شوية ديال الزبدة. كيف كتعرفوا ان هذا الطاجين هذا طاجين قدره، يعني غادي نطيبوه بشوية ديال زيت العود وشوية ديال الزبدة. وغادي نبداو بطريقة التحضير. بسم الله. غادي ندير شوية ديال زيت الرومية. طاجين قدره راكم عارفين كنطيبوه بزيت الرومية وزبده. وعندنا حبيباتي عطريه مليحة ويبزار وخرقوم، وعندنا قريفه وبصيله مشنفه. صافي حبيباتي، وكنضيفو اللحم. غادي ندير شوية ديال الماء، هاد الماء طايب. صافي حبيباتي، دابا غادي نحط الكوكوط ديالي تشحر. دابا حبيباتي كيف شفتوا حطيت الطاجين ديالي طيب. دابا غادي نقي هاد القوق. منين يطيب الطاجين غادي ندير القوق والروز، ومن بعد ان شاء الله تشوفوا الطويجين ديالنا كيف كيطلع. ايوا صافي حبيباتي، دابا غادي نقفل عليها ونخليها فاش طيب نرجع معاكم. نقيت بصله واحدة اخرى وشنفتها ودرتها في الطنجره، سمحوا لي ما صورتهاش. وصافي غادي نخليها تبدا تغلي ونضيف القوق. هاد البصله زدناها غير باش تبقى لنا باينة، حيت البصله الاولى كيف عرفتوا اللي طابت فيها اللحم صافي تلفات دابت. دابا فاش غلات البصله غادي نضيفوا القوق. غادي نضيفوا الربيع، هذا المعدنوس. هانتوما حبيباتي القوق طاب. دابا ما طابش بزاف، ما خليناهش يطيب بزاف، خليناه شوية شد راسو. دابا اختارينا فلفله حمراء وفلفله خضراء باش يعطيونا الديكور والنسمه في الطاجين ديالنا. دابا غادي نضيفوهم. كيف شفتوا راني شويتهم وعاد قطعتهم، غير غادي نحطهم ونطفي عليهم البوطه، ما غاديش نخليهم يطيبوا راهم اصلا طايبين. صافي، ومن بعد غادي نصفيو ونهزو شوية ديال المرقه. كيف كتشوفوا راه كاينه مرقه هنايا كثيرة في الكوكوط، غادي ناخذ منها هاد المرقه هي اللي باش غادي نطيبوا الروز. الروز ديالنا ها هو وجد. كيف قلت لكم بعد ما خويت المرقه اللي كانت في اللحم خويتها في كوكوط واحدة اخرى ودرت الروز. دابا الروز ديالنا وجد. ايوا صافي حبيباتي، الطويجين ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا انا ما بغيتش نزيد نكثر الروز، حطيت غير 3 ديال الزليفات، بارك الله يجعل البركة. المهم حبايبي، نتمنى انكم تجربوا هذا الفيديو وتردوا عليا الخبر. راه الطويجين رائع جدا جدا جدا. بهذا حبايبي كيكون الفيديو ديالي ديال اليوم وصل للنهاية ديالو. خليتكم على خير، السلام عليكم.